السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنحضر الغدا بتاعنا بقى من غير ولا لحمة ولا فراخ. انا من محبين الاكلات الشتوية جدا، بيبقى فيها كده افكار كتير على عكس الصيف بقى بنحتار فيه قوي. واكلات الشتاء بتبقى متنوعة واغلبها بتبقى اقتصادية. فالنهارده هنعمل القرنبيط ان شاء الله بطريقتين احلى من بعض، يعني لو عندك اطفالك مش بياكلوه ان شاء الله هيحبوه بعد الوصفه دي. وهعمله معاكم مش هيشرب ولا نقطه زيت، يعني في ناس عقدتها مع القرنبيط ان هو بيشرب زيت كتير، لا احنا ان شاء الله هضمن لك انه مش هيشرب معاكي ولا نقطه زيت، وهيبقى مقرمش وكريسبي. وزي ما قلت لك هنعمله بطريقتين ان شاء الله، وهنشوف هنعمل جنبه ايه، يعني احنا هنحضر سفره كامله كده، مش هنعمل قرنبيط بس. تمام. يلا بينا بقى نسمي الله. وقبل ما نبدأ عاوزين نصلي بينا على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في الأول كده أنا جبت القرنبيطة بتاعتي، القرنبيطة دي أنا جايباها ب15 جنيه. أنا مامتي لما شافتها يعني ضحكت عليا، قالت لي إن هي جايبة واحدة قدها مرتين ب15. فهي بتختلف من سوق لسوق، يعني في أماكن بتبيعها زي مامتي كده جايباها من بلدهم قد بتاعتي مرتين ب15 جنيه. انا لا، انا دي جايباها كده ب15. فالاسعار طبعا مختلفة على حسب حجمها وعلى حسب المكان اللي انت جايباها منه، بتبدأ من 10 جنيه، 15، 20 كده يعني. وطبعا ما فيش حاجة رخيصة، يعني الواحد لو هيعمل كشري اصفر وجاب ربع كيلو عدس هيجيبه ب15 جنيه، ولسه يعمل جنبه رز وبطاطس وليلة، فكل حاجة يعني بتكلف فلوس. المهم القرنبيطة بتاعتي انا كنت جايباها قبلها بيوم، علشان كده غمقت معايا شوية. القرنبيط يفضل ان احنا نجيبه نعمله في نفس اليوم، لكن لما بيبات عندك بيبدأ كده انه يسود من فوق شوية. بدأت ان انا اقطعه زي زهرات كده صغيرة، ولو في اي جزء من قدام كده مش عاجبني ببدأ ان انا برضو انضفه بالسكينة، وبسيب جزء من الزهرة كده من ورا ماسكها، ببدأ برضو ان انا زي اقشره بالسكينة. تمام. وغسلت برضو القرنبيط بتاعي. وحطيت حلة مية على النار تغلي. حلة المية دي انا بحط فيها معلقة من الملح ومعلقة من الكمون. الكمون بحطه في اي ميه بسلق فيها قرنبيط او كرنب او اي حاجه من الحاجات دي، علشان لما نيجي ناكلهم تبقى خفيفه كده بقى، ما تسببش انتفاخات ولا تتعب معدتنا. تمام. جبت برضو بتنجانيه كده انا قطعتها وحطيتها في ميه، الميه حطيت فيها معلقه من الملح علشان البتنجان ما يسودش معايا وما يشربش زيت. وجبت برضو بطاطستين وقطعتهم صوابع كده وسبتهم في ميه علشان البطاطس ما تسودش معايا على ما اجي احمرها. في الوقت ده كانت المية بتاعتنا غلت، وزي ما قلت لكم ما نستغناش عن معلقة الكمون. والقرنبيط انا غسلته بعد ما قطعته زهرات برضو. وهحطه في المية بتاعتنا كده وهغطي عليه. هسيبه بقى لحد ما يستوي معايا. طب القرنبيط هياخد وقت قد ايه لحد ما يستوي؟ حوالي 10 دقايق تقريبا ولا حاجة. انا برضو بطلعها كده القطعة وببدأ ان انا اقطعها بايدي، يعني اشوف هل طرت معايا كده واستوت ولا لا. تمام. بس هو في الغالب هياخد معاكي 10 دقايق، 12 دقيقة بالكتير. ما تسيبوهوش في الماء المغلية كتير قوي علشان ما يتهريش معاكي. انت سيبيه لحد ما تضغطي عليها كده تلاقيها بتتقطع بايدك يعني، بس تبقى قطعة القرنبيط متماسكة. تمام. هبدأ بقى ان انا اطلعه من المية بتاعتنا وكده بقى جاهز. هنحضر له بقى الخلطة بتاعتنا. بالنسبة للخلطة بتاعتي انا هستخدم كده كوباية من الدقيق، وهضيف على كوباية الدقيق بتاعتنا بيضتين. طبعا ممكن ان احنا نستخدم بيضة واحدة، بس لو عندك امكانية وعندك بيض في البيت حطي بيض، يعني بنزود القيمة الغذائية لأولادنا في الأكل. لكن أنا لو في يوم ما عنديش غير بيضة واحدة بعمل قرنبيط ببيضة واحدة، وبيطلع نفس الطعم ونفس النتيجة، يعني مش هتختلف. هي الفكرة بس ان يعني حاجة بنعملها لأولادنا فنعملها ايه، نكلفها شوية. ضفنا على كوباية الدقيق البيضتين ومعلقة كده صغيرة من التوم. وقطعت كده شوية من الكزبرة على الشبت. وببدأ ان انا ابهرهم، حطيت ملح، حطيت فلفل اسمر، حطيت كزبرة ناشفة، وحطيت كمون. نص معلقة صغيرة كده من كل حاجة. مش بضيف بهارات اكتر من كده. وهبدأ بقى ان انا اخفف الدقيق بتاعي بميه، بس ننزل بالميه بتاعتنا بالتدريج. احنا عاوزين قوام العجينه بتاعتنا ما يبقاش خفيف قوي، يبقى زي قوام البان كيك كده، يبقى قوامها تقيل. انا هنا حسيت ان القوام بقى خفيف معايا شويه، فهروح مزوده له كده معلقه كمان من الدقيق.
لحد ما يوصل معانا القوام مظبوط. طب اعرف ازاي ان هو وصل للقوام المظبوط؟ بجيب قطعة من القرنبيط كده وبحطها في العجينة. لو الخليط بتاعنا مسك على قطعة القرنبيط كده خلاص بقى القوام مظبوط معانا. لو حسيتوا ان العجينة بتقع كده بكل سهولة يبقى لسه محتاج دقيق كمان. انا برضو زودت معلقة من الدقيق لحد ما وصلت للقوام المظبوط، اللي هو زي ما قلت لكم تحطوا قطعة القرنبيط كده تلاقوا العجينة مسكت عليها كده. وبرضو لو عملتوا خط على ظهر المعلقة كده العجينة تفضل محتفظة بالخط ده، الخط ده ما يقفلش على بعضه. فاهمين اقصد ايه؟ هي متوضحة في الفيديو يعني. بعد كده بقى انا جبت برضو شوية من الدقيق، زودت لهم معلقتين من النشا. والدقيق ده ممكن نبهره، نحط له برضو نفس البهارات، رشة كده من الملح، الكزبرة الناشفة والكمون. بس انا بصراحة ما بهرتوش، انا اكتفيت برشة ملح كده وخلاص. لاني كنت مستعجلة. دي الخطوة بقى اللي بتخلي القرنبيط معاكي ما يشربش ولا نقطة زيت. انا في الاول كنت بعمل القرنبيط بطريقة مامتي، اللي هو ايه، بحضر العجينة كده وبجيب قطع القرنبيط بحطها في العجينة، ومن العجينة على الزيت على طول بقليها كده على طول. بصراحة كان بيبقى طعم وريحته وطعمه حلو قوي. بس حسيت انه بيشرب زيت شوية، وكمان ما بيبقاش مقرمش وكريسبي قوي. لكن لما جربت الطريقة دي ان انا اجيب طبق احط فيه الدقيق على النشا، احط القرنبيط بتاعي في العجينة واطلعه من العجينة على الدقيق، اديله تقليبة كده وانفضه من اي دقيق زيادة فيها. ما بيشربش معانا اي زيت خالص، بس ننفضه من اي دقيق زيادة. انا مش عاوزة طبقة دقيق تبقى كتيرة قوي، انا عاوزاها تبقى طبقة خفيفة معانا كده. هو النشا هو اللي بيخلي معاكي القرنبيط يبقى مقرمش قوي وما يشربش زيت، وفي نفس الوقت يبقى لونه ذهبي وفاتح وحلو معانا. طبعا يفضل ان احنا لما نيجي نقلي القرنبيط نقلي في زيت غزير، علشان ياخد معاكي لون حلو كده. فلو عاوزه تقلي في زيت غزير من غير ما تستهلكي كميه زيت كتير، نفس كميه الزيت اللي انا حطاها في الطاسه دي هتحطيها في حاجه تبقى اصغر منها. يعني تجيبي حله صغيره، انا لما بحب اقلي حاجه محتاجه زيت غزير بروح جايبه اصغر حله عندي، بتبقى الحله صغنطوطه خالص. فبجيب نفس كميه الزيت اللي في الطاسه دي لما بحطها في الحله الصغيره، علشان هي صغيره بلاقي الزيت وصل لنص الحله عندي. بس ساعتها هقلي على كذا دور، يعني بدل ما انا هقلي الحاجة بتاعتي على دورين بس، لا ساعتها هضطر ان انا اقليها على 3 ادوار او 4 كمان. بس انا بصراحة كنت مستعجلة قوي فقليت في الطاسة زي ما هي كده، وبستغنى عن اني استخدم زيت غزير. ان انا لما بحط قطع القرنبيط كده بفضل بالمعلقة اجيب الزيت السخن احطه عليها من فوق، علشان طبقة العجينة بتاعتي تتماسك كده معانا وتاخد لون حلو. باقي كمية العجينة المتبقية معايا، انا بنتي مش بتحب تاكل قرنبيط قطع كده، فبروح عامله لها بقى عجة قرنبيط، او ممكن هي بتسميها فطيرة. بروح جايبة باقي قطع القرنبيط مقطعاها بالسكينة قطع صغنطوطة ناعمة كده، وبروح حطاها في العجينة في باقي كمية العجينة اللي عندي ومقلباها، وبروح حطاها في الزيت كده وعاملاها زي قراص كده مدورة. هما الشكلين دول طلعوا مش احسن حاجة، فهنظبط يعني الاشكال اللي جايه. وهنا القرنبيط بتاعنا شايفين لونه ذهبي ومقرمش وواضح جدا انه مش شارب زيت اصلا. هطلعه كده من الزيت، وهنا زي ما انتم شايفين بروح منزله القرنبيط اللي انا مقطعاه مع العجينه. ممكن نعملها على شكل فطاير صغيره كده، او ممكن نعملها على شكل فطيره كبيره. انا مامتي زمان واحنا صغيرين لما كانت بقى معاها شويه من العجينه دي كانت بتروح مسوياها في الطاسه كده، يعني على شكل فطيره كبيره كده، نفس مقاس الطاسه، وكنا بنتخانق عليها كلنا. بتبقى بصراحه يعني اطعم من القرنبيط نفسه. يبقى زي ما اتفقنا قدامكم 3 طرق للقرنبيط: اما تحطي قطع القرنبيط في العجينة وبعد كده تطلعيها من العجينة على الزيت على طول، او تطلعيها من العجينة على دقيق ونشا. طب ايه الفرق ما بين الاتنين يا هنا؟ الفرق ان انتي لما بتطلعيها من العجينة على الزيت على طول بيبقى القرنبيط معاكي طاري شوية كده، بس بصراحة بيبقى اطعم من اللي انا بطلعه في دقيق على نشا. انا يمكن علشان اتربيت عليه او على طعمه فمتعودة عليه اكتر، بس اللي بطلعه على دقيق ونشا كده وببدره بيه بيبقى مقرمش وكريسبي ولونه ذهبي وفاتح قوي، وحرفيا مش شارب اي زيت خالص.
او ممكن بقى نقطع القرنبيط قطع صغنطوطة ونعمله على شكل راس كده، او فطاير، او تقولي عليها عجة قرنبيط زي ما تقولي عليها يعني. بعد بقى ما حمرت كل الكمية اللي عندي، جبت البتنجان اللي احنا كنا مقطعينه ونقعينه في مية بملح، وهبدأ برضو ان انا احمره في الزيت معانا. وانا قبل ما ابدأ تحمير القرنبيط كنت حمرت البطاطس بتاعتنا. تمام كده. هنا انا بوريكم الشكل من قريب، بجد الكاميرا ظلماه يعني، اللي يشوفه اصلا ما يتخيل ان هو فراخ كنتاكي مقرمشه، فممكن نضحك على الاولاد ويحبوا ياكلوه طالما شكله حلو معانا كده. تمام. نكمل بقى الاكل بتاعنا. انا بعد ما قليت البتنجان بصراحه كنت ناويه اعمل بتنجان احط له كده شويه من الدقه وخلاص، بس بعد كده قلت اعمل طبق جانبي، واعمل طبق مسقعه كده بالخل والثوم والبطاطس، شبه اللي بناكلها كده في مطاعم الفول والطعميه، بتبقى حلوه قوي. فروحت جايبه الطاسه بتاعتي، حطيت فيها معلقه من الزيت، وحطيت عليها معلقه من الثوم. لما الثوم معانا بقى لونه ذهبي كده، رحت نازله عليه بمعلقتين من الخل. وبعد كده رحت نازله عليهم ب3 طماطمات كده، انا ضربهم في الكبه، ممكن تبقى طماطم مبشوره او مفرومه في الخلاط او في الكبه مش هتفرق. ورحت حاطه في الطماطم بتاعتنا معلقه من الهريسه. الهريسه دي لو مش عندك افرمي كده قرن شطه مع فصين توم وروحي مزوداهم عليها. وفي الوقت ده برضو انا هعمل شويه كده من الرز الابيض. انا عندي هنا بنوتي الصغيره ملهاش في الاكل بعيش، فلازم اعمل رز جنب الاكل، يعني بتاكل القرنبيط مثلا مع الرز، او المسقعه دي برضو مع الرز، يعني اي حاجه بالنسبه لها مع معلقتين رز كده. فانا هعمل كوبايه رز واحده، هعملها بقى بالطريقه السريعه، اللي هو يا دوبك بحط الماده الدهنيه، حطيت معلقه سمنه مع معلقه زيت كده وسبتهم يقدحوا معايا، يقدحوا يعني يسخنوا كويس جدا. اول ما الزيت والسمنه سخنوا معايا رحت نازله عليهم بكوبايه ميه، وحاطه في الميه معلقه صغيره من الملح. اول ما الميه بتاعتي بتغلي رحت نازله عليها بالرز اللي انا غسلاه. معلش بقى الكاميرا كانت فصلت وفي جزء ما تصورش. انا الطماطم بتاعتنا اللي انا كنت عاملاها المسقعه زودت لها ملح وكزبره ناشفه وكمون. ولما الطماطم اتسبكت معانا كده رحت حاطه فيها البتنجان اللي احنا كنا قليينه، وشويه برضو من البطاطس اللي احنا كنا محمرينها. البطاطس مع المسقعه كده بيبقى طعمها حلو. وهغطي عليهم واسيب بقى البطاطس مع البتنجان مع الطماطم كله يتسبك مع بعضه وكله ياخد من طعم بعضه. والرز برضو مجرد ما بتشرب الميه بتاعته على نار عاليه بروح موطيه النار واسيبه يكمل التسويه بتاعته على الهادي. وكده خلاص الاكل بتاعنا بقى جاهز. بجد القرنبيط زي ما شفتوا مش شارب ولا نقطه زيت، يعني على ايدي مش شارب اي زيت خالص. والفطاير دي بتبقى حلوه قوي والاطفال بيحبوها لو مش بيحبوا ياكلوا القرنبيط قطع. وعملت بقى طبق سلطه، طبق مخلل، غسلت خضره كده جنب الاكل، يعني حاجه بسيطه وسهله وسريعه ما بتاخدش اي وقت خالص. مش عاوز اطول عليكم بقى اكتر من كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. اشوفكم على خير الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.